فتيات مأخوذ عن بنات سبعة راسهم درهم سوادة. ماشي جميع الفتيات وإنما الماكسيموم كيموتوا على المادة. حسن الجسيمي بريزونس. كون كما بغيتي تكون برونج روفر جيبها احسن وحده في هاد الكون، ولا بي ام فيكس ولا ايفون مستعده تمشي معاك حتى الاخر الكون، ولا غير بزرق الاف بلا ما تعرفك شكون. اكنت من الاقربين او من الاغربون، اكنت ابن اصل او ابن المشردون، اكنت تمتلك قصر او ابن سجون، اكنت متزوج او من المطلقون، اكنت تخدع بالمظاهر او من الذي يجاملون، اكنت رجل مليونير او من الفقيرون. كون غير معمر جيبك حيت راه الحساب صابون، ما معهمش نكريديك حيت ماذا يفعلوا ولا يدرون. عند بالهم الفلوس دواء جميع المصابون، عند بالهم بالفلوس جنتي سوف يشترون، عند بالهم بالفلوس حيث هذه سيعيشون، عند بالهم بالفلوس من الدنيا لا يرحلون، عند بالهم بالفلوس كل شيء سيكتسبون. الصحة والكرامة أمام الناس بانوا محترمون، وأخطرية البنات هذه أشياء لا يتسوقون. باغا غير الدرهم دير اللي بغيتي اللي تفهم ما يقولون، عند راسهم الخاطر وسط الدنيا والتليفون. باغو يرحمهم اللي غتعقلوا لي امام الله بصوتكم قابلون. ما بغاش تفهم لي علاش على اسمه المال يحمقون، ما بغاش تفهم لي علاش على رجل مليونير يبانون، ما بغاش تفهم لي علاش هكذا اصبحوا نشوف المتايات الجميلات مع المشردون اصحاب الاكستوسيليسيون. بقيت كنتسائل مع راسي وكنقول واش كتبغي حتى لهاد الدرجه. سوقات ندير لي قالبون كيبقاو مع الشهر وياخذوا ما يردوا ثم يذهبون الى احد اخرين مثلهم دائخون. هاد الكلام اللي كنقول كاين وعندي عليه 12 شاهدون. يقولون أحبك إلى الذي يمتلكون، إن كانوا من المغرب أو من السعوديون. وترى بنات بلادي مشوا عند السعوديون، يدخلوا النار ويخرجوا على المادة يموتون. غدا نصكم في الجنة ونصكم يحترقون، وراه باقي الحال إذا ردتم أن تتوبون. خدموا خدمات شريفة ماشي تبيعوا نفسكم، ما كرهتمون الشاقو كمنين يدور عليكم. أنا غير بغيت نعرف ربكم ماذا ستقولون عندما يسألكم في الدنيا ما كنت تفعلون. بعتوا روسكم مرخاص طيحتوا شرفكم للطاس على قبل السعودي، استهل الرصاصة في الراس من سلاح مغربي وغير مرخص. وسيري شوف واش تغشغي شرفك بالفلوس، كتكوني صغيرة البراءة الأنوثة، كتكبري كتولي فتاة طموعة، كتصوروك والديك مستقبل طبيب ومعلمة، ومني كتكبري كتولي بيوت خادمة. رسالة واضحة لخواتاتي المستمعون، باغا راجل جميل شوف لك مع خوتنا التركيون، باغا راجل مليونير شوف لك مع خوتنا السعوديون، باغا راجل اونس شوف لك مع سيادة المغربيون. عارف انه في اتجاهي البنات لا ينظرون، لانني قلت على سيداتي هم منافقون، حيث قلت على سيداتي هم معقدون. ولا كانت شي بنت من ذاك النوع معي لا تكون. شي بنات خلاو اللي كيبغيو ما ينتحرون وتبعوا صاحب الصرف حيت كلهم طماعون. الحب ولا يتباع ويتشرى في هاد الكون. حسبنا الله ونعم الوكيل على بنات هذا الجيل، وهذا طيحات دل على الاخرين. لبعض الفتيات نحن محترمون، بقيتو بنات الناس مستورون. غاجي شاب بديكم سنة الرسول والقانون. بقيتو بنات الناس راه غاجي شاب بديكم بسنة الرسول والقانون. جيت نتلاشي على الشهرة والمال يعملوا اللي سمعوا كلام ما عجبش خليهم ينفجرون. كخاتمة من الاخر كلكم طماعات، كلكم ماديات، كلكم منافقات، كلكم تقولوا لا في هذه الكلمات على قبل جوج زرقات. والله شي بنات ما بقات طلعتو غير ممثل.